سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ده المنظر النهائي اللي هنشوف خطواته بإذن الله. الآن بدأنا بتحديد مساحة السقف ومساحة الأرض والعمود اللي هيكون في الوسط وهيكون في تكسير بشكل رائع هنشوفه الآن بإذن الله. خدنا خط النص وبندي الفاصل بين السماء والأرض. بحيرة خفيفة وبيت وبعض النباتات، وكل الشغل هيكون باللون الرصاصي. البيت ديكوراته باللون الرصاصي، والمنظر اللي معانا هيكون كله بألوان الرصاصي، وندخل اللون الموف أو البنفسجي بشكل بسيط. السماء والمية والظلال هيترسموا بألوان الدوكو اللي احنا بنرشه حاليا بالمسدس. طبعا أي رش بالمسدس بستعمل ألوان الدوكو. ألوان رائعة بتجف بسرعة، بنخفها بالتنر. طبعا أنواع الألوان، ألوان زيتية، ألوان بلاستيك، ألوان الدوكو، وكل طبعا نوع من هذه الأنواع له مواصفات خاصة اتكلمنا عنها في الألوان وأنواع الألوان. طبعا بنحدد مساحة الأرض ومساحة المية هكذا زي ما احنا شايفين بظلال مبدئية من اليمين، وأيضا الجزء اللي في الشمال ده اللي هيكون عليه البيت بنحدد بجسر الظل بين الأرض والمية. وهندخل الفرشة إن شاء الله في المرحلة القادمة، وكلها بألوان الرصاصي ودرجات الرصاصي، وبندخل فيها قليل من البنفسجي واللون الأزرق مع الأبيض، درجات رائعة متناغمة مع الديكور العام بتاع البيت. الجزئية دي هيكون السقف فيها متكسر والحديد باين بشكل ديكوري رائع. طبعا الإضاءة الآن مش مظبوطة، ولكن إن شاء الله بعد قليل هتتظبط الإضاءة والتصوير هيكون في منتهى الروعة بإذن الله. طبعا السماء من فوق باللون الداكن مظللة باللون الرصاصي الغامق، واحنا نازلين واحدة واحدة السماء بتكون فاتحة، وطبعا فيها غيوم هنعملها بشكل سريع. هندي باللون الرصاصي ده بعض الضربات، وفوقه بالأبيض الخفيف هتظهر معانا السماء بشكل رائع. ده اللي هنشوفه مع بعض بإذن الله. وهنا بنعمل جسر الظل بين المية المية والمساحة الأرضية القريبة دي هيكون عليها نباتات وورود أيضا باللون الرصاصي واللون الأبيض والموف. ولكن الآن بندي جسر ظل بين نهاية المية واليابس أو الأرض اللي هتطلع عليها النباتات والشجر القريب. دي السحب اللي اتكلمنا عليها، بنأسس لها باللون الغامق، وبنضرب على أعلى هذه ألسنة السحب باللون الأبيض هكذا. بهذه التدريجة بتظهر السماء بشكل سريع. أما الجبل البعيد، الجبل الضبابي، هيتعمل بشكل رائع جدا جدا وسريع. شفت بتبدأ الجبل ازاي؟ اتأمل معايا، نقترب باللون البني، ولكن البني اللي واخد للون الموف برضو، كلها يعني ايه درجات الموف الرصاصي، رصاصيات. حتى البني خلنا يعني ايه واخد للون مايل للون الايه العنابي، اللون الموف. درجة من الدرجات اللي احنا شغالين عليها حتى تكون الألوان متناغمة بشكل يعني مقبول.
بندي ظلال الجبال هكذا، ثم بعد ذلك نضع الأضواء بشكل رائع، وده اللي هنشوفه وإحنا متابعين مع بعض في هذه اللحظات. كما تعودنا دائما بندي ظلال بين العناصر وبعضها. الآن بين الجبل ومساحة المية ادينا هذا الجسر الظلي، وكلما صعدنا كلما كان اللون أفتح، وتركنا اللون كي يعطيك الضبابية اللي بتكون على الجبال من بعيد كما نشاهدها في الواقع. وطبعا تقسيمة كتل الجبال، كل كتلة لوحدها، لنضع بعد ذلك الأضواء. تأمل الأضواء بشكل سريع، لسعات ولمسات ضوئية، ضربات ضوئية خفيفة وسريعة من ناحية اليمين ناحية مصدر الضوء، بتظهر الجبال بشكل رائع. وبعد ما ندي العناصر القريبة، الأشجار القريبة، هتبدو الجبال وكأنها بعيدة من بين الأشجار اللي هنرسمها بإذن الله. والآن جاء دور الفرشاة. بنأكد على جسور الظل بين الأرض والمياه باللون الرصاصي الغامق، اللي بعد كده هنضرب عليه بلون رصاصي أفتح شوية وكأنها النباتات والأعشاب. وتفاصيل هذه الضربات هعرضها معاكم ونقترب بالكاميرا جدا ونشوف بتتعمل ازاي. ودي طبعا انعكاسات النباتات في المياه. وكل الأشجار كما نرى بالألوان الرصاصية، يعني دخلنا اللون الأزرق بشكل بسيط جدا. وأيضا هندخل اللون البنفسجي بالنسبة للنباتات والورود اللي هتتعمل تحت. وطبعا زي ما وعدتكم التفاصيل دي في النباتات القريبة جدا هقترب بالكاميرا ونشوف كيفية يعني ضربات الفرشاة من قريب جدا بإذن الله كما وعدتكم. وقبل ما نرسم النباتات القريبة بتفاصيلها، الأول المية محتاجة بعض اللمسات كده في يعني نهاية المياه من هنا باللون الأبيض، بعض الإضاءات، وأيضا بعض اهتزازات المية والأمواج الخفيفة جدا باللون الأبيض هتظهر معانا الآن. بننتهي منها وبعد كده هندي النباتات القريبة ونشوف تفاصيلها الرائعة بإذن الله. والآن بنرسم أساس النباتات باللون الرصاصي الأول، كي بعد ذلك نضع عليه باللون الرصاصي الأفتح واللون البنفسجي واللون الأزرق، تدريجة لونية وتركيبة لونية متناغمة رائعة جدا. والورود بندخل فيها اللون الأبيض
ولكن مبدئيا بندي بداية النباتات باللون الرصاصي لون الظل. وعايز اقول لكم لاحظوا معايا المياه، شايفين المياه؟ المية دي واخدة رشة اصفر خفيفة كده مع البنفسجي والرصاصي. في اصفر لو تلاحظوا خفيف جدا، خفيف جدا، مديك الدرجات اللونية اللي احنا شايفينها دي. برتقالي خفيف جدا مع اصفر خفيف جدا، مديك مع الرصاصي والبنفسجي تدريجة الوان الطيف الرائعة. شفت نباتات اقتربنا كما وعدنا الآن. درجات البنفسجي لو تلاحظ مع درجات الأزرق على الرصاصي اللي احنا سبقنا به وضعناه في البداية كظل هكذا. وحتى النباتات اللي على الشمال دي هنشوفها برضو واحنا وضربات الفرش عليها. كل النباتات واخدة بنفس هذه الطريقة، وواخدة أضواءها وظلالها بنفس هذه الطريقة. إنك تشوف عنصر واحد بس من قريب وتفصيل هذه الضربات، خلاص كل العناصر اللي موجودة دي واخدة بنفس الشكل مع اختلاف درجات الألوان وخلاص. وده العمود بعد ما كشفنا الورق، عملنا عليه بعض التأثيرات دي كأنه يعني متكسر والحديد باين بشكل ديكوري، يعني لفت نظر لمسات. حتى الأرض اللي تحت دي مكسرينها وطلعين بعض الأجزاء المتكسرة. طبعا دي تفاصيل، تفاصيل خدت وقت. اللي حابب يشوف التفاصيل دي إن شاء الله بننزل بفيديوهات، واحنا بنعمل في فيديوهات نزلت في رسومات قبل كده، واحنا بنعمل الديكور ده او بندي لمسات دي، لمسات العمود المتكسر ده والاجزاء المتكسرة دي، اللي حابب يرجع يعني لفيديوهاتنا السابقة. طبعا في كل فيديو بنركز على عنصر او اتنين او تلاتة بالكتير، علشان بس الوقت لا يطول بنا، لان منظر زي ده انا طبعا بفضل شغال فيه مثلا يوم سليم. فعلشان نخلي التفاصيل دي كلها في فيديو واحد ده بيكون صعب جدا جدا جدا. فبناخد لقطات ولمسات من كل منظر وبنعرضها مع بعض، وطول ما احنا مع بعض كل يوم بنجيب معلومة جديدة ومنظر جديد، بنجيب ملامح جديدة من ملامح الطبيعة وكيفية إنشائها. بنتعلم وبنعلم أثناء رحلتنا في الحياة. وطول ما احنا عايشين بنتواصل، واللي يجي بعدنا بعد كده يتواصل بعدنا. دي الورود اهي، الورود دي شايفينها كتير واحنا بنرسمها في فيديوهات سبقت، والبيوت شايفينها كتير في فيديوهات سبقت. يعني اللي مش متابعنا يتابعنا، وهنكرر الكلام ده تاني، هنعمله تاني بشكل مفصل أكتر. بنكون اتعلمنا تقنيات جديدة واكتسبنا مهارات جديدة، وبنعرضها زي ما قلنا طول ما احنا عايشين بنتواصل وبنتعلم وبنعلم. ربنا يبارك في الجميع. طبعا المنظر عملنا الحروف والديكورات اللي في السقف دي، وحتى الديكورات اللي في السقف خلينا فيها بعض الأماكن المتكسرة. يعني الشغل كله يعني فيه اللمسات دي. ماشي ماشي الديكور العام مع بعضه يعني.
والآن وصلنا لنهاية رحلتنا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا النهاردة مع بعض. وفي الختام دعوتي لكم بالتيسير والسعادة والنجاح والفوز في الدنيا والآخرة، اللهم آمين. وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي نستمر وكي ينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.